بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وما توفيقي الا بالله. حبايبي ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بتم صحة واحسن حال وانتوا بتشوفوني دلوقتي. هنتكلم النهارده عن نوع الموبايل الجديد اللي نازل السوق الشهر ده، اللي عليه المنافسة ضرب نار. شاومي بتطلق سلسلة هواتفها الخارقة ريدمي نوت 10. هنقول السعر وهنقول كمان المواصفات بتاعة الجهاز. كشفت شركة شاومي عن النسخة العالمية من سلسلة هواتفها الرائدة ريدمي نوت 10، التي تتضمن 4 طرازات يدعم أحدهما تقنية الجيل الخامس ال 5G، ويسمى نوت 10 5G، إلى جنب 3 إصدارات أخرى وهي نوت 10 اس ونوت 10 برو ونوت 10 العادي. المواصفات والسعر بتاع ريدمي نوت 10 برو، وبحسب ما وصل لنا يأتي أفضل هواتف سلسلة شاومي الجديدة ريدمي نوت 10، وهو ريدمي نوت 10 برو بشاشة من نوع أموليد بقياس 6.67 بوصة. تدعم معدل تحديث عالي قدرته 120 هرتز في الثانية. ويمتاز هاتف نوت 10 برو بمستشعر من سامسونج بدقة 10 ميجا بكسل ضمن إعدادات كاميرا رباعية على ظهر الجهاز، مع مستشعر بدقة 8 ميجا بكسل بزوايا عرض واسعة، ومستشعر بدقة 5 ميجا بكسل للتصوير الماكرو، إلى جانب مستشعر بدقة 2 ميجا بكسل لعمق التصوير، بالإضافة إلى كاميرا أمامية بدقة 16 ميجا بكسل. ويعمل هاتف ريدمي نوت 10 برو بمعالج والذي يأتي مقترنا بذاكرة وصول عشوائي رام بسعتي 6 أو 8 جيجا بايت. ويحتوي على بطارية 5020 ملي أمبير في الساعة، تدعم تقنية الشحن السريعة بقدرة 33 واط مع مسح بصمات الأصابع المثبت على جانب الجهاز. ويتوفر هاتف ريدمي نوت 10 برو بثلاثة ألوان، هي الرمادي والأزرق والبرونزي. سيتوفر للبيع بدءا من 8 مارس الجاري، مقابل سعر بيبدأ من $279، يعني بيعادل كده بالمصري 4300 جنيه لنسخة بلس 6 وكمان 64 جيجا بايت. ويحتوي الهاتف على كاميرا رئيسية بدقة 48 ميجا بكسل مع مستشعر بزوايا واسعة بدقة 8 ميجا بكسل، ويزوجنا المستشعرات بدقة 2 ميجا بكسل للتصوير الماكرو والعمق، إلى جانب كاميرا أمامية بدقة 13 ميجا بكسل. ويتم تشغيل الجهاز بواسطة معالج مقترن بذاكرة وصول عشوائي رام بسعتي 4 أو 6 جيجا بايت. ويحتوي الهاتف على بطارية بقوة 5000 ملي أمبير في الساعة، تدعم تقنية الشحن السريع بقدرة 33 واط. يتوفر هاتف ريدمي نوت 10 بثلاثة ألوان زي ما قلنا، الرمادي والأبيض والأخضر، ده النوع التاني. سيتوفر للبيع بدءا من 8 مارس الجاري، مقابل سعر بيبدأ من $199، يعني 3000 جنيه بالمصري لنسخة بلس 6 وكمان 64 جيجا بايت. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ولايك للفيديو. دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.